في هاد لا فيديو غنجاوب على هاد لا كيسيون اللي هي الفرق بين لي تي دي و لي تي بي. دونك هاد لا فيديو بور اللي راهم طالعين لا بروميير اني. لا بروميير اني قسموكم دو سيكسيون، سيكسيون ا سيكسيون بي، ويقسموكم على حساب لو نون فامي، تسمى على حساب الالفابي. في لا سيكسيون ا يكون عندكم لو كور، لي كور ديروهم الصباح، ولي كور ماشي اوبليجي تحضروهم، سي با اوبليغاتوار. لي تي دي و لي تي بي اوبليغاتوار ديروا لا بريزونس تاعكم. دونك لي كور يكون عندكم من 8 ل 12 صباح، وعشيه يكون عندكم تي دي و تي بي. والعكس بور لا سيكسيون بي، لي كور يديروهم عشيه من 1 ل 6، ولي تي دي و لي تي بي صباح. تي و تي بي يقسموكم دي سو جروب، تسمى في تي دي و تي بي هاد السيكسيون كاع يقسموكم كل جروب غادي يكون فيه 18 ما يفوتش 20 واحد. تسمى تولو كيما الليسي تروحو ديرو دي تي دي في دي كلاس كيما الاقسام هكا افواج، تحلو تمارين كيما الليسي في تي دي و تي بي. الكور لا، الكور تقرو في لونفي كاع في رحبه، تسمى نص السيكسيون تقروها كاع في رحبه في لونفي. لا بيوفيزيك، لا بيوفيزيك كان عندي كايي بور لي كور، كايي تاع لي تي دي، باسكو في الكور بروف كان يملي علينا وكنا نكتبو الكور، كان يملي علينا كاع الكور، كان يملي بالخوف يجي في تما خص تخفوا في الكتبه. كنا نقرا صوالح تاع النووي ونحسبوا. كاي تاع 120 باج يقد وبقى منه شويه. هذا بيوفيزيكو. ولا تي دي، لي تي دي درنا 5، كان عندنا 5 فيش. لي تي دي هما دي زيكزو، تسمى في لي تي دي ديروا تحلوا تمارين، هادو هما، هذه هي تي دي. بصح في كيما نقولوا كي نقولوا تي بي، لا تي بي تشوفوا دي زيماج ولا دي كوب هيستولوجيك. بعدا نوري لكم دي زيكزامبل على تي بي. المهم لا بيوفيزيك فيها تي دي، فيها دي زيكزو وفيها كور. في التي دي عندنا كيما هكا فيش الاولى يقول لكم حسبوا لا دومي دفي، هاد الصوالح كيما هكا. وها هنا نحسب لا كونستانت راديو اكتيف لاندا، تحسبوا لاندا لا دومي دفي تيان دومي. تحسبوا الكتله. هاد الصوالح نسيتهم شويه، بصح هادو قريناهم ديجا في الباك، نورمالكم عاقلين عليهم. هذيك الفيش الاولى، بعد هذه لا فيش 3، فيش 2 ما عرفت عندي، بصح فيش 3 ها تاني نووي. ونحلو لي زيكزو. نجيبو فيش 4، تسمى فيها حسابات. هذه هي بيوفيزيك حسابات. والكايي تاع 120 باج شوفوا شحال بقالي منه، بقى فايت النص. شفتو تيدي تسمى درت غير شويه، تسمى كنت شرو ان كايي وديروا فيه الكور تاع البيوفيزيك والتيدي في رحبه. اذا راكم باغيين نصور لكم لي كور تاع التيدي قولوا لي في لي كومونتير، نصور لكم لي تيدي تاع كاع لي موديل. لا شيمي جينيرال اي لا شيمي اورغانيك. نبداو بلا شيمي جينيرال. لا شيمي جينيرال سهله على شيمي اورغانيك. في شيمي جينيرال ثاني دي زيكزو تقرا على الاحماض والاسس، تحسبوا النيميرو اتوميك زاد. شوفوا كيما هذه هي لا فيش نيميرو 1. في لا فيش نيميرو 1 كان عندنا اسمها، كان عندنا 2 زيكزو، اكزرسيس 1 و اكزرسيس 2. سي لا شيمي، تحسبوا القطر تاع النواة والانرجي.
غتكومونسي تاني ديك الشام. ديك فيش عندنا فيش 2 3. شوفوا شحال كاين من فيش في الشيمي. فيش 7 اسمها 7 فيش، 7 فيش بكاع العام. وكاين تاع 120 باج. شوفوا شحال بقى تاني بقى بزاف، دائما يبقى ليه النص. هادي شيمي جينيرال، شيمي اورغانيك. شوفوا شحال كاين فيش، من 6 فيش، 6 10 10 10 تادي. هما دي زيكزو. تادي تفهموكم بيان كيفاش تحلوه كاع. دونك هادي بوغ شيمي اورغانيك. اون بليس دي تادي كان عندنا تاني تي بي في الشيمي. وتي بي في الشيمي دوزت عليهم وما لقيتش لي تي بي، دوماج. بصح تكون نقول لكم في التي بي كانوا يديروا لنا كيما راني عاقله، كانوا يعطونا الاسماوات تاع هاد لي زانسترومون تاع لابوغاتوار، لي ماتيريال تاع لابوغاتوار. سما نهار الاول تي دي اللي قريناه عطاونا الاسماوات تاع هاد الماتيريال كيما بيشر تيب اس، اسم حفظناهم كاع. وفي التي بي كانوا يمدونا نديرو يعطونا ان اكزامان سما نكتبوه تما. سما في التي بي سي براتيك، هما يقروا يعطونا لي تي دي وحنا نحفظوهم. لي قسم كي يعطوكم نتوما حفظوا هاد لي تيب كيسموهم وكاع، تكديروا لكم ان تي بي وتكتبوا وتمدوا لهم ورقه ومدوا لكم لا نوت تاع تي بي. اسمها دي عقلوا عليها بيان لي باسكو انا ما كنتش كنعرف، ما كانش على بالي كاع بلي التي بي عليه نقاط وخصني نحضر وكاع. اسمها دي عرفوا عقلوا عليها هذه، يعني انا نقول لكم. اسمها هذه اللي لقيتها نتاع الشيمي. هنا فيها كتبه بزاف راسي كي رسم. خصكم تكتبوا تفهموا ليسونسيال. وراني عاقله بلي سقساونا على هاد داروا لنا اون كيستيون على هاد لي دونجي دي برودوي دو لابوغاتوار. وهادو هما اللي كانوا يحفظوهم. سما لا ديفينيسيون تاع شاك اوبجي في لابوغاتوار، كيما لو تيوب ايزي كي داير تقولوا بلي سيلندريك اونفير منا بيشر. الشكل تسمى تحفظوا الشكل تاعهم كيش يجي. هاد لي ماتيريال تاع لابوغاتوار. هادي تي بي تاع الشيمي. ودرنا تاني في الشيمي واحد التجارب وكاع، زعما فاتو غايه في الشيمي. شابه ديروا التجارب وكاع. maintenant pour biostatistique نهضروا على لي تي دي. هما لي بروف كانوا يمدوا لنا بوليكوب، يمدوا لكم الكور بوليكوب. تسمى ما غاديش تكتبوا في الكور، عندكم غير لي تي دي دي زيكزو. بيوستاتيستيك هي احصاء وسهل، يعاونكم تقروهم ملي قروا غايه لي تي دي تاعكم لي فيش تي حلوهم. يعاونكم لا بيوستات تعاونكم باش تبلعوا. هذه هي احصاء. السمستر الاول كان عندنا فيش 9 كما راكم تشوفوا، كان عندنا 9 فيش تي دي. جو بونس 9 كاع العام، ما عقلتش. المهم هذه لا بيوستاتيستيك وكاين تاع 120 باج. شوفوا نص، ميم با نص. دونك كتبت في ميم با نص وبقى لي بزاف وراقي بيضين. ما تضيعوش كاع هاد الكايات. شنو كاع عارفوك اللي عارفوا كيفاش تقسموا. شوفوا شحال بقى لي. انا ما كنتش نعرف بروميير اني، بقى لي فايت النص. دونك عندنا 9 فيش تي دي. قلنا بلي بيوستاتيستيك هي الاحصاء، وفي لي تي دي قلنا دي زيكزو تمارين.
تسمى فشك كيما النهار الاول تروحوا في تيدي عندكم 3 تمارين. ها هو اكزرسيس 1 اكزرسيس 2 اكزرسيس 3. عندكم اوسي انفورماتيك. الانفورماتيك ما كنتش نفهمها بيان، حليت لي كو سي ام، كانوا يعاودوا شويه لي كو سي ام. كان عندنا 7 فيش تي دي. و بوغ هاد العام الجديد كاع جو نسي با اذا راكم عاد راكم عاد يقروا هاد الانفورماتيك ولا كلعوها من البروغرام، باسكو البروغرام ديجا تبدل. حنا كنا نقروا لا جينيتيك في بروميير اني وواقيلا قلعوا لا جينيتيك داروها في دوزيام اني. المهم هاد الانفورماتيك ما عنديش انفورماسيون عليها. ولي لقات دي ديفيكولتي في الانفورماتيك كتبوا لي في لي كومونتير، باسكو عندي ما سور تقرا مات انفو. اللي لقى دي ديفيكولتي يقول لي كاش ما فهمش حاجه، ولا اسيي ندير لكم دي فيديو على هاد الانفورماتيك. امبريو ايستو ما غاديش تكتبوا، دونك غادي يعطيكم تيدي واجد كتبه. انتربريتاسيون دي في الاستولوجي، انتربريتاسيون دي كوب استولوجيك. ثاني يعطوكم لا كولوراسيون اللي يستعملوها في هذا المقطع. دونك كاين كولوراسيون تحفظوا كولوراسيون، باسكو غادي في الاكزامان يعطوكم اكزامان سور تي دي. هذا ماشي اكزامان كاع في السيمستر. كي يكمل السيمستر ديروا اكزامان ماشي خاطي لي تي بي. دونك هذا دي كوب هيستولوجيك في الايستو. امبريولوجي عندكم دي تي دي sur la fécondation, la pré-gastrulation. دونك هادو لي كور الوالا اللي غادي تقراوهم في الامبريولوجي. فتيدي غادي يمدلك هاد الشيما ويبدا يهضر على لا رياكسيون اكروزوميك. دونك نتوما تكونوا قاريين الكور تاعكم اللي تكونوا فاهمين كاع لي نوسيون، باش كي تروحوا في الكور في تيدي تحكموا. هكا يمدلك كوب هيستولوجيك، هما يقسموكم دي جروب في تيدي. هذه لومبريولوجي. دونك ثاني سي دي كوب هيستولوجيك. تيبي اناتومي غادي تكونوا اللي قريتوهم الاناتومي جونغ على الاوستيولوجي العظام وكاع لي ميسكل. دونك بروميي تيبي غادي نتوما غادي كي تدخلوا تقراو اناتومي في الكور غادي تقراو على العظام. دونك بروميي تيبي غادي يكون على العظام، كلافيكول، ايميروس اكسيتيرا. دونك نتوما غادي ينوض فيكم واحد ولا يبدا بلا ليست، وانت اللي تنوض وتبدا شغل تعاود راك حافظ وتفهمه، باسكو تشوفوا يوروكم العظام تما، تشوفوا سكيلات هما، تشوفوا غا تفهموا غا. دونك كي تكونوا حالق تحفظوا تحضروا للتيدي باش كي ينوضكم البروف كي بلا ليست تكونوا قابضين. انا تيبي اناتومي واحد بديتو بلا كلافيكول. دونك غتهضروا على لا كلافيكول. لا كلافيكول هي هذا هنا كما راكم تشوفوا هنا. سما كينوضك البروف خاصها تعطيه ديفينيسيون، تقولها بلي سي ان نوس لونغ سما طويل فورمون افيك لوموبلات لا سينتور سكابولار. ولا تقولها لا سيتواسيون les articulations en dehors en dedans la description في la face supérieure كي دايره، la face inférieure تاع la clavicule، le bord. هادوك كاع لي نوسيون كاع اللي تقولوهم دونك تكونوا حافظين باغ كور. والاناتومي كيما راكم تشوفوا لي كور، شوفوا شحال هذا طويل. سما خاص تخوفوا، خاص تكون عندكم اون ميثود باش تقروا بالخوف. باغ اكزومبل النهار الاول شغل جينيرالمون تبداو من هاد اليامات تبداو تقروا هاد الاناتومي. شغل اليوم تحفظوا كلافيكول، زيدوا مع كلافيكول سكابولا. بعد لو دوزيام جور زيدوا دو كور ايميروس
والغاديوس والأونار. هذه بور لاناتومي باسكو تي بي خص تكونوا حافظين بيان لاناتومي. موديل دو لا سيتولوجي. في السيتولوجي عندكم تي بي، كي نقولوا تي بي دائما عقلوا بلي سي براتيك وندير وكي تكملوا تي بي شغل هما ديجا يكونوا عارفينكم بوليكوب. من بعد في تي بي غادي تقروا مع بروف غادي تفهمكم، وانتم قبل ما تخرجوا غادي تعطوها ان كونت روندو. في السيتولوجي دائما تمد لكم نقل خطر على الخليه، فرق بين سيلول تاع النباتيه والخليه الحيوانيه. قالوا لنا رسموا وديروا البيانات. كانت عندي موديل وما لقيتهاش، بس المهم يعطوكم ورقه اون فوي بلونش، ويدير لكم لا كيسيون على التيدي تاعكم كيما قلت لكم تاع الخليه اللي داروها لنا ورسمنا هنا، وانتم تجاوبوا في هذا الحي هنا تكتبوا بقلم رصاص كاع واش شفتوا واش درتوا. درنا خطره تجربه على واحده البصله في المجهر. المهم هذه عموما كيفاش تيبي كيفاش تفوتوه. تيبي كيما قلت لكم عقلوا باللي غادي يمدوا لكم اللي قديروا كونط روندو. نتوما لي تيبي تاعكم حضروهم باسكو ديروا كونط روندو وتكتبوا، ويمدوا لكم لي نوت في البروشين تيبي. يمدوا لكم لي نوت. دونك عندكم دي تي دي اي دي تي بي. تي دي عندكم شيمي، بيوفيزيك، انفورماتيك، بيوستاتيستيك، هادو تحلوا عليهم التمارين في تي دي دي زيكزو تمارين. عندكم هيستو امبريو دي كوب هيستولوجيك. والتي بي هنا عندكم 3 تي بي: اناتومي، شيمي، سيتولوجي، على حسب ماني عاقلاها هادو اللي عقلت عليهم. دونك اناتومي نوضوكم تقروا تحفظوا هي تحفظوا شقيتو، والشيمي والسيتولوجي يعطوكم كونط روندو تما تكتبوا في الفان تاع تي بي. دونك اذا درتو 2 سوايع تي بي قبل ما تكملوا بربع ساعه ولا نص ساعه يعطوكم اون فوي ديروا فيها كونط روندو. سي دي كيستيون هكا